السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شلونكم زينين؟ ان شاء الله تكونون بخير. عظم الله اجوركم واجورنا في استشهاد الامام الحسين. حبايبي، صار لنا فترة منقطعين عنكم، نعرف يعني اسفين، نعتذر. حبايبي، اليوم راح اسمعكم خمس لطميات اللي اخذن المرتبة الاولى بهذا السنة المحرم سنة 2023. اول لطمية: كربلاء بنروح نعي يا قلبي ونوح باللطمة والدمعة. ثاني لطمية: من المي وانت ماي. يا علي يا وليدي يا ثالث لطمية: تلحق قرايه سوادي خطي الولايه. رابع لطمية: لا يجيني الموت وتخيل القبر ويطول الجراح. خامس لطمية: عشق لاهل العشق منفى ويحارق الروح. حبايبي، هذا الفيديو هيك، ان شاء الله الفيديوهات الجاية احسن. مع السلامة، حابين بس نسأل عليكم.